صلاة أنا كلمت. ساعتين صارت 6 ساعات. الله. والرقيق أمر بالشاي وبالمأكولات مشروبات، ثم العشاء عنده. ما كان ينزل إلى المسجد لأن الناس يزدحمون عليه، فصلينا معه في غرفته، فأصبحت بعده الصلاة رأيت هذا إنسان أسير المحبة. كنت جالسا في مسجد النبي عليه السلام، جاء 3 شباب قعدوا حولي وقالوا نستجيبك في الحديث. قلت تعرفونني؟ سيماك، تعرفون اسمي؟ من أين أنت؟ طيب، أسأل الله تعالى أن يحسن الظن كما ظننتم بي. جلسوا فقالوا أخبرنا عن السند. صدقت له سندي إلى الإمام البخاري. تبرك أنا أسرد لكم محمد عبد الله. أنا قرأت البخاري إلى محمد عبد الله وخير محمد ومحمد ياسين ومحمود الحسن ومحمد قاسم ومحمد إسحاق وعبد الغني محمد إسحاق وعبد العزيز وولي الله وأبو طاهر مدني وإبراهيم القردي وأحمد البشاشي إبراهيم أبو المواهب الشناوي وأبو يحيى أنصار محمد بن أحمد محمد الرملي وأبو يحيى أنصار وابن حجر الأسقلاني وإبراهيم بن أحمد التنوخي وأحمد بن أبي طالب الحجار وحسين بن مبارك الزبيدي وعبد الأول بن عيسى الهروي وعبد الرحمن بن مظفر الداوودي وعبد الله بن أحمد السرخسي ومحمد بن يوسف الفربري ومحمد بن إسماعيل البخاري. فقالوا وقع. قلت أسأل قبل التوقيع. واحد أردن والثاني مصري والثالث أماراتي في جامعة المدينة. قلت ما زينة العلم والعالم؟ فمصري وأردن وأماراتي هكذا جلوس. فقال مصري التقوى. قلت ليش؟ قلت سألتكم زينة، وكلمة الزينة تطلب أن يكون شيء يرى، والتقوى هذا الزهد بالداخل والإخلاص بالداخل، فهذا الشيء لا يرى. وكلمة الزينة من مقتضاها أن يكون شيء نراه، فلهذا يزينها هنا. فقال إذن أخبر أنت. قلت زينة العلم والعالم، أو زينة الإسلام والمسلم، وزينة الإيمان والمؤمن، وزينة الدعوة والداعي حسن الخلق، لأنه يرى. وحسن الخلق يستر كل المساوي والعيوب، وسوء الخلق يستر جميع المحاسن. إن الله سبحانه وتعالى أمر بالقصد في كل شيء ونهانا عن الغلو إلا شيء واحد. فضربت لهم مثل لما تعب النبي صلى الله عليه وسلم في صلاته فنام غضبه وقال ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. ولما أنفق ما عنده فنهاه لا تبسطها كل البسط. لما أحرق نفسه في الدعوة فنهاه لا تذهب نفسك عليهم حسرات. فهذه أعمال في الدين كالقائد وكالسادة: الدعوة والسلام والإنفاق. قال لا يا حبيبي، عليك بالقصد، عليك بالقصد. ولكن لما طار في الخلق فمدحه وأكده بالقسم: النون والقلم وما يسطر ما أنت بنعمة ربك بمجنون أجرا غير ممنون إنك لعلى خلق عظيم. لم يقل له لذو خلق،
ذو خلق لا تعطي معنى ما يعطي على خلق. سيطرت على السيطرة، سيطرت. ما يتخيل من حسن الخلق من آدم إلى آخر البشر أنت سيطرت عليه يا حبيبي. الله أكبر. على خلق عظيم. ثم طلب منه، ليس بعده درجة يصل إليها حبيب المصطفى، إنك لعلى خلق عظيم. ثم قال واخفض جناحك للمؤمن. وقل له أيها الشباب زينوا أنفسكم بحسن الخلق يتزين العلم يتزين العالم لكل البشرية. واسمك الكريم الشيخ علوان الحربي. الشيخ علوان الحربي. علوان الحربي، عشان الحرب كثير فيه. أطفت البلاد غير مرة، وجد جميع صفات الإسلام على ما شاء الله بالجملة. أهل الصلاة بالجملة، صيام، علم، ذكر، دعوة، إرشاد، فقه، تفقه. ولكن رأيت الإنسانية فقراء في الخلق. حتى العرب والعجم ينقصنا هذه الصفة بغبن فاحش. وما رأيت مثل هذه الصفة أشد تأثير في قلوب الرجال. أسأل الله سبحانه وتعالى. الله يبارك فيكم. نشكركم على شيخ، الله يبارك فيكم وكرم.